دابا راني في وسط الطبيعة تبارك الله كما تشوفوا. وكنطلعوا لذاك الجبل اللي الفوق، غادي تبان لنا بركان كامل، غادي يبان بركان كامل يبان، ويبان حتى السعيديه وكابدولو قابويه وتبان داك الجبل هذاك اللي الفوق. للتذكير اصدقائي، هاد الطريق هادي شتي تبعنا هاد الطريق هادي غادي نخرجوا في عين صفا، وغادي نخرجوا في زوان، وغادي نمشيو نقدروا نمشيو حتى لوجده على هاد الطريق هادي. راه في اطار انجاز ان شاء الله غادي يريقلوها، وغادي تولي هاد الطريق سياحية، تقدر تمشي مثلا لعين صفا ولا الفزوان كما قلنا. ما شاء الله طبيعة هنايا، الانسان يمشي في وسط الطبيعة احسن ما يمشي في وسط في الطرق الرئيسية اللي معروف ان كان نمشيو فيها. السلام عليكم الخوت، تبارك الله عليكم. دابا راني في ورطاس، فوق ورطاس بمدينة بركان. انا حديت بركان. ورطاس يا ورطاس. هنا فين كاين داك المقلع ديال الرمال ديال كنكاسور. ما شاء الله، شوف الحجر كي داير تبارك الله. شوف اكبر حجره شفتها بعدا، شوف تبارك الله. بغينا نزيدو شوية ولكن يبان لي ال plein، يبان لي l'essence خاوي، غادي نرجعو. هادي تبارك الله ما شاء الله. غادي نزيدو واحد شوية. ما شاء الله الطبيعة هنايا فوق الربيع ما شاء الله. لأول مرة غادي نجي لهاد البلاصة هادي، جمعية ورطاس للسقي الفلاحي. ما عرفناش واش البلان غادي يوصلنا. أنا قلت غادي ندير هاد المغامرة وما نعرف إن شاء الله. تبارك الله الطبيعة، شوف هذا واد ما شاء الله. ما تنساوش أصدقائي تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد إن شاء الله، بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو. ما شاء الله، شوف شوف في وسط الطبيعة. اصدقائي، تلاقينا بواحد السيد هنايا يسكن هنايا في هذه المنطقه، وقال لي تقدر تمشي حتى لتافوغالت بهذا الطريق، وعين المو، عين الصفا، زقزل، راه ميريقلوها، ما كانتش هكذا، راه عاد تريقل، وان شاء الله غادي تكون هذه الطريق رئيسية سياحية 100%. غادي تبقى تتمشى في وسط، تبارك الله، الطبيعه، في وسط الغابه، في وسط باش تمشي ما شاء الله. وما نساوش المساجد كذلك، راهم هنا المساجد ما شاء الله. شوف واحد الكهف، كهف صغير جدا، ما عرفت ديال من الكهف، ما شاء الله. نتمنى من الله ما يحشيها لناش l'essence. خوك راه غادي ب 0 درهم. الهنديه، تبارك الله، طبيعة ما شاء الله. وقيلا غير هنايا وغادي ندورو حتى شي نهار ونكملوا المسيرة ديالنا، نكملوا وقيلا غير هنا وندورو، ياك؟ شوف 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 شوف، تبارك الله، شوف اودي فشكال هادشي هذا. الخوت، غادي نضرب لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في القناه، لحقاش l'essence خوكم راه 0 درهم l'essence والو. يلا خوتي، الله يعاون.